السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد وآخر أخبار الصف الأول الثانوي الصف الثاني الثانوي. النهارده انتهى تصحيح امتحانات الصف الأول الثانوي لمادة اللغة العربية، وفي انتظار الإحصائيات التي ستبين أو اللي هتبين إن شاء الله مدى نجاح الطلاب في الامتحان أو نسبة نجاح الطلاب في الامتحان دي، أو الناس اللي هتخش دور تاني هيبقوا قد إيه. فان شاء الله هننزلها اول ما تنزل، بس انا حبيت اطلع انوه لان امتحان ماده اللغه العربيه للصف الاول الثانوي تم الانتهاء من تصحيحه، وامتحان الصف الثاني الثانوي لماده اللغه العربيه برضو هيتم الانتهاء من تصحيحه بكره ان شاء الله. طيب الاخبار اللي بتجيلنا كده في السر او مش في السر، يعني اللي احنا بنستشفها او بنعرف نوصل لها خاص عندنا في القناه والموقع، ان امتحانات او نسبة النجاح في اللغة العربية كويسة وكبيرة ان شاء الله، ونسبة كبيرة من الطلاب نجحت وقدرت انها تحصل على درجات كويسة كمان. طيب هل بقى هيتم الاعلان عن النتيجة بشكل مستقل او لكل مادة لوحدها؟ لا، هي هتتنشر او هيتعلن عنها بشكل كامل في النهاية خالص. هتتعلن عنها في نتيجة كاملة، واولى ثانوي وتانية ثانوي هيتعلنوا مع بعض زي الترم الاول، هيظهروا مع بعض وهيتم الاعلان عنهم بشكل كامل لوحدهم بعد ما تخلصوا امتحانات ان شاء الله في ميعاد لوحده. والسؤال هنا بقى احنا هنجيبها ازاي ان شاء الله في المستقبل، او هنعرف نجيبها ازاي؟ هتتبعت على موقع او هيترفع على موقع من مواقع وزارة التربية والتعليم اللي هننزله عندنا في الموقع اللي انت شايفه قدام حضرتك ده. فعشان كده ما تنساش تعمل متابعة للموقع ده من اسفل من هنا، وكمان ما تنساش تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد في اشعار او في نوتيفيكيشن من اخبار جديده وكل حاجه عن التعليم. ما تنساش زر لايك تقديرا للمجهود، ونشوفكم فيديوهات جايه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.